بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. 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 اللهم
ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا الوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء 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 اللهم ارفع عنا